اولاد الحي. شيخ السعيد صحتك. صورة تذكارية دائما سيصنعون تاريخ مركز حفلة درنا للاعبين متوفقين دراسيا اللي جابوا اعلى نقاط واللي حافظين احزاب من القران الكريم، وهذا اللي باش toujours نشجعوهم على الدراسة وباش يكونوا معنا في الرياضة ويكونوا متفوقين في الرياضة وفي الدراسة. عمل قاعدي هنا في الافاق، وهذا حي شعبي عتيق معروف على الساحة الرياضية، على الساحة تاع تلمسان. احنا هذه المبادرة درناها باش نزيدوا نشجعوا هاد الوليدات لما هو احسن في المستقبل. منصور شباب، نشكر الادارة ونشكر الشيخ جمال ونشكر الزملاء تاعي هما اللي ساهموا في هذا اللقب.